جلجل والنبي امسك بس الواد شويه، لما الخوم عايز اعمل له رضعه ومش عارفه اعملها. امسك. رأيك؟ ها أنا بحب انت سخن؟ مطلوب الدكتور؟ يا رب، ولا كده عاجب ولا كده عاجب، بقولك بحبك. لا ما دام الموضوع كده بقى يبقى تستنى اعمل الرضعه واجي افهم منك التفاصيل. لا اصل مش طبيعي، مش طبيعي. لا طبعا انت لا هتفتكر شكلي ولا هتفتكر الكلمتين اللي هقولهم لك دول. انا ملحقتش العب معاك، ملحقتش انزل على ركبي عشان اعمل لك حمار ركب على ظهري، ملحقتش افش عليك عشان ما بتذاكرش، ملحقتش أوديك التمارين وأشجعك وأجيب لك هدية لما تبقى بطل، ملحقتش أخرج أنا وأنت خروجة أب وابنه لما بيبقوا صحاب، تعرف أنا إيه اللي مزعلني؟ ما لحقتش اعلمك اللي اتعلمته من الدنيا، بس انا مش قلقان عليك، انت معاك احن واعظم ست في الدنيا، امك دي شافت مني اللي محدش شافه، ورغم كده لسه بتحبني؟ ولا خد بالك منها لو حطها في عينيك، خد بالك منها لما اسيبك وامشي. تسيب مين؟ ايه؟ هو اللي سمعته ده صح؟ بقوله انت هتسيبني تاني؟ اسيب ايه؟ ليه يا جلجل؟ ليه يا جلجل؟ انا عملت لك ايه؟ بقوله هو انت ما كفكش كل اللي انا عملته عشانك الفترة اللي فاتت؟ اسمعي انت ايه يا اخي؟ حبيبتي انا ولاد هتتجوز عليا، انت هتتجوز عليا صح؟ اتجوز مين يا قول الحقيقة، انا قلبي دليل، انا قلبي حاسس انك هتتجوز عليا تاني. ممكن تسمعي؟ لا يا جلجل لا، حرام بقى، عشان انا انت ما ماليش حد، لا بقى ليا ام ولا ليا ام. حبيبتي يا خالتي، يا خالتي انسى بقى اللي انا قلته لك دلوقتي عن امك، دي امك مجنونه، انا امك مجنونه، ربنا يكون في عونك، انت هتشيل قبح.